طبعا نحن هلا بالباركت مثل ما لكم شايفين، الباركت لسه بعد صفيان من بعض من التشطيب. شقتنا لليوم 2+1 ببناء مستقل، اسطنبول، بيلوكزون، حي يعقوبلو. خلينا نطلع نشوف الشقة من الداخل وتشطيباتها، تفضلوا معنا. طبعا مثل ما لكم شايفين هذا الصالون بهذا الشكل. الشقة صفر، غرفتين وصالون، طابق، جريش مرتفع، شقة ململمة جديدة بعد. خلينا ننتقل للغرف الثانية. عنا هون الحمام، الحمام مثل ما لكم شايفين، وعنا غرفة النوم، وفي عنا المطبخ بهذا الشكل. طبعا البيت كاملة مدوكر بالكامل مثل ما لكم شايفين، الأرضيات جرانيت. وعنا الغرفة الأخرانية هي غرفة الأطفال بهذا الشكل. ومثل ما لكم شايفين في عنا الانترفون هو للبناء. البناء يؤلف من 4 طوابق مستقل، يتواجد فيه باركت. الباركت مثل ما شفتوا بأسفل البناء، بعد صفيان شوي من التشطيبات ما أكثر من ذلك. الشقة فقط ب80,000 دولار. للاستفسار أكثر على الأرقام المتواجدة في صندوق الوصف. ورح نطلع بس نشوف هلأ واجهة البناء، يعني أو فينا نقول المنور. هلا عنا الأسانسير مثل ما لكم شايفين، البناء جديد صار صفر بعد ما انسكن. وعنا بهذا الديكور الرائع، حركة كثير حلوة مرتبة. يعني بالمنطقة يعني نادر لنشوف بناء فيه باركت، يعني خاصة البناءات المستقلة في يعقوبلو. لهون بيكون انتهى مشوارنا بعرضنا اليوم، كان وياكم أبو محمد. للاستفسار أكثر على الأرقام الموجودة بصندوق الوصف. حياكم الله.